السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو رقم 26 من دروس شيم أورغانيك. أولا وقبل أن نبدأ الشرح لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد شروحاتنا، كما تنسى الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائك لكي تعم الفائدة. في هذا الفيديو إن شاء الله نعطيو النومنكلاتور ديال موليكول بولي فونكسيونيل. أولا في البداية سنقوم بتشكيل لا موليكول. إذا هاد لا موليكول كتكون من شين كربوني فيها 6 داتوم دو كربون 1 2 3 4 5 6. إذا هذه عندي سلسلة كربونية فيها 6 ذرة ديال الكربون، نضيفو لها 3 fonctions. Première fonction, il y a CO2CH3. Deuxième fonction, double liaison atome d'oxygène. Troisième fonction, liaison OH. إذا عندي 3 fonctions. كذلك نضيف لها substitution اللي هو عبارة عن 2 atomes de carbone 1 2 liaison BR. اذا هذه هي لا موليكول اللي نعطيوها النومنكلاتور في هذا الفيديو. اولا غادي نبداو نذكروا لي زيتاب اللي كنستعملوهم باش كنعطيو النومنكلاتور ديال كومبوزي شيميك. اذا لي زيتاب هما 4. لا ميثود بور نومي ان كومبوزي اورغانيك فيها 4 étapes. Première étape, détermination de la fonction principale. Deuxième étape, détermination de la chaîne principale. Troisième étape, numérotation de la chaîne principale. Quatrième étape, construire le nom. المراحل اللي كنستعملوها باش كنعطيو التسميه ديال مركب عضوي هي 4 ديال المراحل. المرحله الاولى كنحدد لا فونكسيون برينسيبال، من بعد كنحدد لا شين برينسيبال، من بعد كندير نيميروطاسيون دو لا شين برينسيبال، من بعد كنعطي لو نو. اذا نرجعوا لا موليكول ديالنا. غادي اول حاجه كنديرها باش كنعطي النومنكلاتور انني كنروبيري لي فونكسيون شيميك اللي عندي في لا موليكول. اذا عندي CO2CH3 اللي هي فونكسيون استر، عندي CWO اللي هي فونكسيون سيتون، وعندي OH اللي هي فونكسيون الكول. اذا المرحله الموليه هو انني غادي نرتب هذه الفونكسيون با اوردر دو بريوريتي، يعني بتعبير اخر نعرف من هاد الثلاثه ديال لي فونكسيون شكون هي لا فونكسيون برينسيبال. الاجابه على هذا السؤال خصني نكون حافظ هاد الطابلو. كنشوف لي فونكسيون كندير كروه على لي فونكسيون اللي متواجدين عندي في لا موليكول. اذا عندي فونكسيون استر وعندي فونكسيون سيتون وعندي فونكسيون الكول. الفونكسيون برينسيبال هي اللي كتكون هي الاولى في الطابلو. اذا الاستر تكون هي الرقم 1 والسيتون رقم 2 والالكول رقم 3. اذا الاستر هي لا فونكسيون برينسيبال. اذا فونكسيون استر عندي حداها هي الرقم 1، السيتون هي الرقم 2 والالكول هي الرقم 3 في الترتيب ديال الطابلو. اذا الاستر تكون هي لا فونكسيون برينسيبال ولي زوتر يكونوا فونكسيون سكوندير. اذا سيتون فونكسيون سكوندير او اش فونكسيون سكوندير. المرحله المواليه هو اني كنحدد لا شين برينسيبال. لي كونديسيون باش كنحدد لا شين برينسيبال دو كونتونير لا فونكسيون برينسيبال. هذا هو الشرط الاول. الشرط الثاني لا شين برينسيبال دو كونتونير لو نورم ماكسيموم دو ليزو مولتيبل. حنا ما عنديش ليزو مولتيبل، هاد الدوبل ليزون هذه ديال السيتون. تروازيام كونديسيون هو لا شين برينسيبال دو تيتر لا بلو لونغ بوسيبل. اذا الا جمعت الشرط الاول والشرط الثالث تكون عندي لا شين برينسيبال هي هذه الممثله باللون الاصفر. من بعد كندير نيميروطاسيون. النيميروطاسيون هو الترقيم، كنرقم لا شين برينسيبال. اول كونديسيون في النيميروطاسيون خصني نعطي هاد لا فونكسيون برينسيبال اصغر رقم. اذا نبدا بها 1 2 3 4 5 6. انا عطيت النيميروطاسيون. من بعد كندير واحد الرومارك على هاد السبستيسيون. هاد السبستيسيون اللي هو كنعطي واحد الرومارك عليه اللي هو هاد السبستيسيون اللي هو الجذر اركي اللي متفرع كون ان سبستيسيون الوي ميم سبستيسيون اون ليكري اونتر بارونتيز. يعني ملي كتكون عندي هاد الحاله ديال هاد السبستيسيون متفرع كنكتبو ما بين قوسين. وبالنسبه لهاد لاشين ديالو كتسمى شين سكوندير. بالنسبه للترقيم ديالها ديما كنعطي هاد ذره الكربون اللي مباشره مرتبطه مع لاشين برينسيبال كنعطيها الرقم 1. اذا ندير الترقيم ديال لاشين سكوندير ديال السبستيسيون 1 2. اذا هذا هو الترقيم ديالها ديال السبستيسيون. من بعد كنكون حافظ هاد البلون هذا. اذا لو نون ديال هاد لا موليكول ديما كنبدا بلي سبستيسيون اللي كيتكلاساو باغ اوردر الفابيتيك. من بعد كتجي لا شين برينسيبال بريسيدي با سيكلو اون كا دو شين سيكليك. من بعد كنجي هاد التيرمينيزون ان و ان و ان. ان بالنسبه للاركان و ان بالنسبه للسي دوبليزون سي لي زالسين و يغريك ان او بالنسبه للسي تريبليزون لي زالسين. من بعد كتجي لا فونكسيون برينسيبال. اذا كنكون حافظ هاد لو بلون. من بعد كنعطي النومنكلاتور ديال هاد لا موليكول بطريقه عاديه. اذا غنبدا ب 4 نيميرو 4 عندي هاد السبستيسيون. غنبدا بلي سبستيسيون. لي سبستيسيون هو هاد المشار اليه المضارع اللي دورته باللون الاحمر، ولي فونكسيون سكوندير حتى هما دي سبستيسيون. اذا 4 عندي نفتح قوس ندير تيري قوس 1 برومو. في النيميرو 1 عندي برومو 1 تيري برومو. عندي دو اتوم دو كربون ايتيل ونسد القوس. من بعد كندير البوزيسيون ديال تيري 6 نيميرو 6 عندي هيدروكسي تيري هيدروكسي. عندي لا فونكسيون هيدروكسي. من بعد 5 بوزيسيون نيميرو 5 تيري
5 تيري اوكسو. فونكسيون سيتون ملي تكون سكوندير سميتها اوكسو. من بعد مني ساليت من لي سبستيسيون كندوز لاشين برينسيبال. لاشين برينسيبال عندي فيها 6 اتوم دو كربون، عندي اكس، عندي في لاشين برينسيبال غير ديال لي ليزون سامبل يعني ان. من بعد نجي لا فونكسيون برينسيبال. لا فونكسيون برينسيبال هي الاستر. من الاستر ملي تكون سكون برينسيبال كتكون سميتها وات دو ار ولا كاربوكسيلات دو ار على حسب الكربون ديال فونكسيون استر، واش محسوب لاشين برينسيبال ولا غير محسوب لاشين برينسيبال. في هذه الحاله عندي الكربون محسوب لاشين برينسيبال، اذا ندير وات دو ميثيل. هاد ار هو اللي كيكون من بعد او 2. اذا لو نون ديال هاد لا مولكول غيكون 4 1 برومو ايثيل 6 هيدروكسي 5 اوكسو اكسان وات دو ميثيل. اذا هذا هو النومنكلاتور ديال هاد لا مولكول. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.